السلام عليكم. في تطور للأحداث اللي حاصلة بين أحمد السقا وطليقته مع الصغير. استدعت النيابة أحمد عشان تاخد أقواله في المحضر اللي قدمته مها من يومين ضده إن هو شتمها وضربها وضرب السواق بتاعه. صلى على النبي، كل ما يجي النبي يصلي عليه، ويلا نبتدي الحكاية. طبعا أحمد كان طارد مها عند الكومباوند بتاعها، وهو فعلا كان واقف مستنيها، وطبعا الظاهر كان عارف أو كان عنده خبر إن هي هتخرج في التوقيت ده، ففضل قاعد مستني ولابد لها في الذرة. وأول ما خرجت طردها بالعربية بتاعته لغاية ما اضطرت إنه تقف، والسواق كان وياها، فطبعا كان واقف بيتفرج مبدئيا. فطبعا أحمد مسك مها اداها طريحة من الشتايم والسباب، وكمان مد إيده عليها على حسب أقوال مها. هنا فتح السواق باب العربية ونزل قاله: وسع يا ابو ياسين وهدي، وكلمتين حلوين كده. راح احمد طبعا ما كدبش الخبر، وراح شاتم السواق وقال له: انت شغال لها قرني يا ابني كذا ويا ابني كذا ويا ابني كذا. وكمان مد ايده على السواق لما السواق حاول يحوش ويخلص مها من ايديه. الموضوع يا جماعة دخل في سكة ضلمة خالص. كنت أحمد دايما كبير قدام جمهورك، وحتى قدام محبيك، وحتى قدام أولادك ونفسك. انت صغرت نفسك للأسف. أنا طبعا ليا وجهة نظر في الموضوع، وهو إن أحمد عنده نار جوه قلبه مشعللة ومش عارف يطفيها، وهو طلع الحج بيطلب من ربنا العون، لكن للأسف رجع بنفس النار اللي قايدة جوه قلبه. النار دي يا جماعة هتخليه ياخد الأمور في حتت كتير قوي هو في غنى عنها. للأسف الموضوع خلص لأنه مطلقها قبل كده مرتين، ودي الطلقة التالتة. هو مش قادر يستوعب لسه إن هي خرجت من حياته. وطبعا هو شايف إن هي اللي هدت البيت، وعشرة 26 سنة كان بيت قائم بذاته، 3 أولاد شباب كبار. أحمد مستقر في البيت، مستقر مهنيا، مستقر أسريا، حتى لو في مشاكل بتحصل زيها زي أي خلافات زوجية في أي بيت، هو كان شايف كده. وأحمد كمان بطبيعة الحال بيتوتي، ملوش أي علاقات نسائية، ولا عمرنا سمعنا عنه إنه مصاحب فلانة أو ماشي مع علانة. لا، هو مرتبط بأسرته وراجل بتاع بيت وملوش في الهلس. لكن مها كان ليها وجهة نظر أخرى، هي ما كانتش سعيدة ولا مبسوطة معاه، والظاهر إنها ما صدقت خلصت منه، وبتفكر بقى تعيش في حياتها وترتبط وتخرج وتروح وتيجي. وطبعا أحمد مش قادر يستوعب الكلام ده خالص، أنا في إيه وإنتي في إيه؟ ده اللي خلاه يلبد لها في الذرة يمد ايده عليها. لكن مها طبعا قالت لك ده هيشتغل لي كل يوم، راحت واخده بعضها وطلع على اسم الشرطة محرره له محضر بالواقعة. وتاني يوم كمان السواق راح حرر له محضر ان هو شتمه واعتدى عليه. للأسف النيابة استدعت أحمد، لكن أحمد ما راحش، كان فاكر إن هو لما ما يروحش إن كده الموضوع هيتلم ومش ويخلص على كده. لكن للأسف لما ما راحش، راحت قوات الأمن رايحة لغاية بيته وجابوه: تعالى بقى يا فنان، إحنا بعتنا لك، أنت ما جيتش ليه؟ وهو حاليا في اسم الشرطة بيحققوا معاه في الواقعة. ربنا يصلح حالك يا أحمد، يهديك يهدي لك نفسك، يهديك يا مها، وتلموا الأمور عشان خاطر نفسكوا أولا وعشان خاطر ولادكم. شكرا ليكوا. يا ريت تدعموني بلايك وسبسكرايب اخواتي عشان القناة تكبر. شكرا ليكوا.